ليا، شوفي طريقو عيط ليا، كنت في ال live مع شنو لقيتهم صوني عليا، الو بحال ما كاين والو، شتي بحال ما عمرنا ما دازنا. الو حبي كي داير، لاباس عليك؟ رانا عندي الافتتاح وراه جريت على داك الطبيب، ولا جيتي انت غندير لك السنان د ال diamant، نطلب اي ثمن بغيتي ومرحبا بك، وانت درت معاك الغلط. عرفتي شحال هو كيتبلحس ليا، وصيفط له صيفط ليا الباسبورات ديالو بجوج، تصويره ديال تركي زعما، قال لي باش تثق فيا، ها هما باسبوراتي بجوج نصيفطهم لك بنيه حسنه، وانا بغيت نبدا معاك صفحة جديدة، ولا جيتي انت ال clinique مع دابا كلشي القطاعات خدامين الا الاسنان، درتي ليا مشكل. تسالى قلت له لا خويا انا ما تنتصالحش، اسمح لي ما يمكنش، انايا قلت لك سنانك خايبين ونجي ندير يدي في يديك ونرجع عندك، وانا عارف بانك غير سمسار، عارف بان ما عندك حتى علاقة مع الطب الاسنان، ما يمكنش، ما يمكنش انايا. وقلتها لكم كاملين، انت براسك الحكومة قلت لك لا. قلتيها لي والنهار اللي كنت عنده في الافتتاح عيطتي لي وقلت لي انا الحكومة، فاش كنت كنحط لهم بواحد بواحد، عيط لك عندك الحكومة يخورك، عندك الحكومة راه غادي يخورك، راه غادي راه ما فيه خير، راه ما ترجل ما والو. بالك وقلتي لي شحال من مرة قلت لك انا ردي بالك من صوفيا هلكوني، شحال من مرة قلتها لك؟ قلتيها لي وشنو كتبلوكيتيني على قولي لي انت لا مسكين ولد بلادنا درويش، لا مسكين خلي مسكين نساعد معاه، ها هو دابا مسكين. المغاربة خصوصا لحقاش هما اللي كيتخوروا، حنا ما كانش عندنا مشكل مع بزازلو ولا مع سدرو، لحقاش هذيك المشكلة كانت مع باه ملي شاف ولدو دار بزازل وتعقد ولا خواتاتو غيحشموا يعرفوا على رجالتهم. اما حنا البزازل درتيهم ولا حيدتهم ما عندناش الغرض، حنا عندنا الغرض بالخدمة ديالك. تلاحيتي على واحد ال domaine اللي هو تجميل، domaine معقد، خصك تكون كتعامل مع اطباء. عطينا اسماء الاطباء، اي clinique كيحط لك سميات الاطباء في الباب باش تمشي تقرا تشوف الشهادة منين جايبينهم. عقلتي فاش كنا كنهضروا، انا صورني في وسط ال bloc ديال العملية وانا كندير الشفط، وكيهددني بهذوك التصاور، كيقول لي تهضري وانا ما على باليش شحال تصاور. انا تصورت في ال bloc ديال العملية وانا كندير الشفط، تصورت كاملة وتصاور. هذا هو المثل ديال صيفطهم لي، قال لي شوفي كاينه ولا ما كايناش مولينيكس هاد الهضرة، شفتي ولا ما شفتيش التصاور؟ عندي التصاور ديالها كلهم شرطه، كلها محلولة هكا كما خلقتها امها، بسطه عريانه. هو هددني بهم كيقول لي نوضي تهضري غنحطهم، سير حطهم. انا غنقول الحقيقة للمغاربة. شكرا ابي esthétique، الله يخطيك فيكم الخير، الله يرحم لكم. الا شوف معليش، بنادم كيدير الخطا ومن الخطا يتعلم. بجوجكم غلطتوا، عندكم شكرتوا واحد ال produit ما كانش خصو يتشكر غير على وجه الصحبة ووجه العشرة. في الخدمة ما عندنا صاحب، في الخدمة ما عندنا فاميله، الخدمة عندنا المعقول. لحقاش ها انتوما الصحبة شنو دارت لكم بجوج؟ انت يا شرطاتك وعوجات لك الفم، هذه عوجات لها، استفدتوا هذه الصحبة هذه ومن هذا بنادم هذا غير الاذى. انتم عاونتوه طلع المشروع، في الاخر رجعكم انتم ما تسواوش. alors كون ما كنتيش انت يا صاري كون، خليني نكمل سكتي، كون ما كنتيش انت يا صاري كون غادي نضرب ديال امك، نعوج لك الجهة الاخرى نقادو لك انت راسك كاش يقول لي سكتي الحكومة. الله يعطيك القوة. كون ما كانتش صاري كون ما كانتش صاري كون وكما ديري التشميشه، والله يا امك تنطلعك في القمر. انا راه غير نقلب الفيستايه تاع اجي معايا اكثر من التطليعه، اكثر من التطليعه اللي طلعوني وحده، وانا كون ما كانت صاري كول اللي جابت ليه الناس اوروبا كلهم، وكما كنتيش انت ديال الحكومة ورضا ولد الشينويه ونيبه وهادو، شكون كان عمرو غيثيق فيك بديك البداية اللي بديتي من السناب مشوها؟ شكون اللي جمل لك الصورة غير هادو les influenceurs اللي كنسميوهم؟ كيفاش بديتي انت؟ صحاب لك السلام عليكم، الناس جاو عندك، هادو اللي جابوا لك ال clients، هادو اللي طلعوا. فرنسا، انت عايش في فرنسا وعارف القوالب كي دايرين. عمرك شفتي شي clinique واعرة خدمتها زوينة على طول العام كيجيبوا les influenceurs يديروا لهم الاشهار؟ لا، قوة الاشهارات دليل على الخدمة العيانه. لحقاش بلاتي انا شوفي وعمركم شفتوا جات عنده شي مشهور قال لك جا عندي ايمن السرحاني، ايمن السرحاني ما رضاش بيك، ما حطاش، بقات فيك هنا فيهم ما عطاش. جا عنده الفنان رشيد الوالي، ولكن.